يا هالكرباج اللي تسلط على كل جزء من جسمي حتى يستعبدني للألم، واستسلم وغير فكري واترك البشر لمصيرهم. بشكرك، بشكرك لأنك ساعدتني كتير بوقت ألامي. بقيت متمسك بإخوتي البشر لأنه الشر كان مصر على مخطط هلاكهم. مع كل ضربة منك يا هالكرباج كنت عم قدم وجعي على نية إخوتي الصغار المتروكين المظلومين العبيد، وعلى نية كل إنسان بعد ما عرف إنه حب الله باقي للأبد. فكر بيلاطس إنه رح تنتهي قصتي بالجلد، فكر إنه رح تنتهي قصتي على إيدك يا هالكرباج، وما فهم إنك كنت فرصة إله هو حتى يهتدي للحق ويتصرف بالحق. كان بده يطلق سراحي، لهيك أمر بجلدي. وأنا لما قبلت منك الجلد يا هالكرباج كانت نيتي أطلق سراحه من بين إيدين الشر. قصتك معي قصة ظلم وقساوة، بس حبي خليها تصير قصة عطاء ما إله حدود، ولمسة عطف ما بينتظر مقابل. يا هالمسمار الصغير يلي رفقت البشر على مر العصور، مش انت اللي حبستني على الصليب. حبي للبشر هو يلي سمرني على خشبة الخلاص. أنا استعملتك حتى أقول للبشر لو كانت إيديكن مسمرة بسبب المرض والقلة والاستغلال، انتو أحرار تختاروا الحياة، أحرار تصنعوا الخير، أحرار توصلوا للسما. لما قبلتك بجسدي وقدمت لبيي أوجاعي بسببك بكل حب وصدق، صرت أنت السند والمعونة بأصعب درب بيودي للقداسة. وانت يا هالمطرقة الكلك ضجيج بتوصلي الوجع لعمق القلب. ضربتك كملت دور المسمار، وصرت أسير الصلب بنظر الناس. بس أنا بالحقيقة من خلالك حققت إرادة بيي وافتديت إخوتي البشر. انت مش غريبة بحياتي. لما كنت اشتغل مع بيي يوسف بالمنشرة كنا نتشارك بكل الأدوات. بين إيدين بيي يوسف كنت تجمعي الخشبات تيصيروا أساس للبيوت ومراكب بالبحر، وأنا واقف حده أتعلم كيف من عرق جبينهم كانوا الناس ياكلوا خبز كل يوم. لما دقيتي بجسمي بسمير الفدا كنت أنا عم بنقش على كف إيدي أسامي كل الناس. كنت عم ببني جسر من الأرض للسماء، من الموت للقيامة، ومن العار للمجد. يا الشوك اللي كلل راسي بالدم، يا ما نبهتني أمي مريم أنا وصغير من أزيدك من بين كل نباتات الأرض. تاج ملوك الأرض مصنوع من ذهب وأحجار كريمة، أما تاجي أنا ملك الكون من شوكاتك المليانة وجع. بفضلك يا هالإكليل جمعت لإخوتي البشر نقط دمي اللي وحده بيغسل خطيتهم وبيطهر قلوبهم، وبيعرفوا إنه رح يبقى دمي فداهم ومحبتي سلاحهم لآخر يوم من تاريخ الكون. أنا اخترت بتدبير الخلاص من موجودات الأرض كل اللي بيوجع وقدسته، حتى اجعل من الوجع سبيل يوصل الناس لعند بيي السماوي. خليت كل اللي بيعوقن يصير بخدمتهم، ورح ضل ناطر مع بيي والروح القدس رجعت كل نفس من غربتها للمنزل يلي حضرته لإلها بالسما، من خشبة الصليب ومسمار الفدا ومطرقة الرحمة وشوك المحبة. أما أنت يا هالحربة، أنت اللي طعنت قلبي، أنت آخر سلاح بشري ساعدني بمسيرة الفداء. بواسطتك صار الإعلان الحاسم عن تحقيق حرية البشر من عبودية الشر. أنت أكدتي للكل إني متت، أنا اللي وعدت الكل إني غلبت العالم. استعملتك حتى تفيض من جنبي مية المعمودية وخمرة العهد الجديد. بطعنتك خليت الجندي يآمن إني أنا ابن الله، وبعده وعلى مثاله كتار آمنوا، تخلوا عن منطق الأذى والعنف، وعرفوا إنه طريق المحبة والتضحية هي اللي بتودي للانتصار. وانت يا أمي من جسدك أخذت هالجسد يلي هو هلأ مدمم وكله صرخة وجع. شاركتيني بكل ألم ومعاناة وتضحية لأنك أنت أم الفدا. علمتيني وكبرتيني تأوصل لهالمكان، لهالتقدمة بالتحديد، تا كل البشر يعرفوا من وين طريق السما ببلش وما بينتهي. حضورك، صلاتك، قبولك وسخاء قلبك كانوا أفضل دليل بحياتي بعد نعمة بيي، حتى ما أحس إني وحيد، وتكمل إرادة بيي، وتتبقى شعلة المحبة بقلبي تجاه البشر كبيرة وكريمة. يا أمي مريم، بموتي رح يخترق قلبك سيف الحزن حتى تفيض منه المحبة الصادقة اللي نورت عقلك ودربك وخلتك تقبلي تعيشي مع بي يوسف مغامرة حب الله الرائعة. هالسيف رح يصير نبع نعم لكل الضايعين والمهمشين، لكل الكفرة والخايفين، لأنك كنتي ورح تضلي مثال الإنسان المتواضع المؤمن. يا أمي مريم، أنا موجوع بس بالي مرتاح، مقهور بس مش عتبان. بكرة رح يفهموا البشر ويرجعوا لحضن بيي، وبالانتظار رح تضل جروحاتي هي سراج الأمان وقربان الحق بحياتهم. مش رح يضيعوا الدرب إذا لحقوا مراحل الفدا، هالمراحل يلي عشتها كرمالهم ومعهم بكل حب وفرح. يا أمي مريم، ما بدي وصيكي، مش رح وصي حريص، بخاطرك بشوفك عند بيي. ومن هلأ لوقتها خدي من إكليل الشوك يلي رصع جبيني سياج تتحمي فيه عقل البشر من الأفكار الشريرة، ومن مسامير صلبي إشارات توجه مسيرتهم، ومن الحرب اللي طعنت جنبي سندت عينهم بوقت الشدة. خدي يا أمي من دمي كل نبضاته حتى تفيض دايما قدامهم أنهار الحياة. يا أمي مريم، ساعديهن يتذكروا إنه إلهن معهم وإلهن لمنتهى الدهور، وإنه كرمالن داس الموت وغلب.